بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع حلقتنا النهاردة هو عن ستر ربنا لما الفرصة التانية تنقذك. كلنا بنغلط، كلنا بنقع، لكن مش كلنا بنفكر ان اللي ساترنا هو ربنا. لو ربنا كشف اخطائنا قدام الناس، لو كل ذنب اتكتب على وشنا، كنا هنعيش ازاي؟ ستر ربنا مش ضعف، ده رحمة. والفرصة التانية مش صدفة، دي رسالة حب من رب العالمين. عاوزين نعرف يعني ايه ستر ربنا. انك تغلط ومحدش يعرف، انك تقع في مشكلة وربنا يعديها، انك تبقى قريب من خسارة كبيرة وربنا ينقذك، ان الناس تشوف فيك صورة كويسة رغم عيوبك. ربنا مش بيستر عشان احنا نستاهل، ربنا بيستر عشان هو رحيم. ربنا بيدينا فرصة تانية علشان نتوب، علشان نتعلم، علشان نرجع احسن، علشان نفهم ان الحياة مش نهاية عند اول غلطة. مين فينا حس انه كان هيقع في مشكلة وربنا سترها؟ لو ربنا ما كانش سترنا، كان هيبقى شكل حياتنا ايه؟ طول ما ربنا بيديك نفس جديد كل يوم، يبقى لسه عندك فرصة. طول ما باب التوبة مفتوح، يبقى لسه في امل. ستر ربنا مش ضعف، ده انقاذ. تخيلوا معايا لحظة كده، لو كل غلطة غلطناها اتكتبت على جبيننا، لو كل ذنب عملناه اتعرض قدام الناس، لو كل فكرة غلط عدت علينا اتفضحت، كنا هنعيش ازاي؟ كنا هنرفع راسنا ازاي؟ كنا هنقابل بعض ازاي؟ الحقيقة اللي لازم نقف عندها النهاردة اننا عايشين بستر ربنا مش بشطارتنا، مستمرين في حياتنا مش بكمالنا لكن برحمته. ستر ربنا اعظم نعمة احنا مش حاسين بيها. ربنا قال في كتابه الكريم: إن الله غفور رحيم. هو ما قالهاش مرة ولا مرتين، دي صفة بتتكرر علشان نفهم إن ربنا مش مستني الذلة علشان يعاقب، ربنا مستني الرجوع علشان يغفر. زي ما قال رسولنا الحبيب صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. طيب تخيلوا ربنا نفسه بقى هو اللي سترنا. كم مرة كنا قريبين من فضيحة، كم مرة كنا قريبين من خسارة كبيرة، كم مرة غلطة كانت ممكن تدمر سمعتنا وربنا عداها. على فكرة دي مش صدفة، دي رحمة. الفرصة التانية مش ضعف من ربنا، الفرصة التانية اختبار. هل هتتغير؟ هل هتتعلم؟ هل هتقدر قيمة الستر؟ ولا هتستغل الستر ده علشان تتمادى؟ في فرق كبير بين واحد اتسطر عليه فتاب وواحد اتسطر عليه فتمادى. الأول فهم الرسالة، التاني استهان بالنعمة. اسأل نفسك دلوقتي، لو ربنا كشف عنك ستره لحظة واحدة، مين هيقف جنبك؟ مين هيدافع عنك؟ مين هيبرر لك؟ ولا هتلاقي نفسك لوحدك؟ علشان كده أكبر خسارة مش إنك تغلط، أكبر خسارة إنك تاخد ستر ربنا على إنه عادي. غمض عينك ثانية وافتكر أكبر غلطة ربنا سترها عليك، وقول من قلبك: يا رب، يا رب ما ترفعش عني سترك. احنا مش كاملين، لكن ربنا كامل في ستره. احنا مش معصومين، لكن ربنا واسع في رحمته. وكل يوم بنصحى فيه دي فرصة جديدة، صفحة بيضة، رسالة حب من رب العالمين بتقول: لسه مستنيك. اللهم كما سترتنا فوق الأرض، استرنا تحت الأرض، واسترنا يوم العرض. وإلى اللقاء.